يلا ابو شهاب جينا. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين، احوالكم ان شاء الله تكونون باحسن الاحوال. شباب بالنسبه اللي يعلقونا واللي يدعمونا متعود عليهم واللي يدعمونا ان شاء الله نقدم لكم اكثر، وبتشجيعكم احنا نصعد، وانتم بعد الاعلام راح اقدم لكم فشي يعني بسيط واشعار هيك على الفيس اللي راح اقدم. ردنا نحلم قالوا انتم عاشقين، الله. ردنا نحلم قالوا انتم عاشقين، معلش هالصوت. ردنا نحلم قالوا انتم عاشقين عاشقين عاشقين، احنا اصلا تايهين الله وضايعين، وركد فوق عيوننا تراب والسنين. الحلقة الروح من تذكر ولف تلعب لعب بالعافية. الله. اوي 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 يا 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 ابن امي صوتك. انا وصاحبي يم حضرة العباس انا تعدى الشام وعاجبتني، قلت ليش قد جميل بوجهك الشام صرخ عباس اسكت علمتني، صرخ عباس اسكت علمتني. اوف لا لا نمت انا ولا نام جاري. بدو صوتك. اخ يا ابن امي. امان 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 اخ امان. الله. اكو كم شباب طلبوا من يمي اقرا مال محمد الحلفي مشوا عن اللي احبهم، يقول لي حلوه بصوتك. اوكي خلينا نجرب، هاي حفظتها وخصيصه لك حبك. يلا بصوتك هي طاحت ثاني. مشوا عن الأحبهم انعصر قلبي بداربهم، أموتا من بعدهم يروح شلون بي العلي طول سفرهم، دعيت الله يردهم ويردون إلي، ترد روحي إذا قالوها ليش كلهم يردون على جروحي، شمات الوين كلهم يوينون. صوتك اهداء من هاي الكل متابعينا وكل اللي مشاركينا وعلى راسي، لان بوجودكم احنا نصعد واحنا نسمعكم صوتنا. بعد تحياتنا لهم. هم علينا يحجون علينا. لا هم على راسنا، هم على راسنا، لان هذا تقييمكم جزء انتم احسن من يمنا وجاي تقيمون بينا. ابن من وجاي تطولة الحيضان. قناة المن. هاي السجودي ابن المدينة. بعد قلبي.